ولدي اسمه هاني السوفي، هزولي من داري امس الصباح وضربوا لي ولدي وقالوا له قر على العصابة الكبيرة اللي تحرر فيكم، وطلعت له كي جمهورية وللحاكم الكل قال لك ما نسيبوهم وما نعملوا ما نخرجوهم الا ما الاعتصام يتنحى واللي يحرروا فيهم يتنحى باش احنا نسيبوا لكم ولادكم، والا ما ناش مسيبينهم ننفيهم في بعض البلدان. هاني ايش قال لك هاني؟ هاني قال لي يا ماما اقسم بالله اقسم بالله يا ماما ماني عامل حاجة، يا ماما قال لي ضربوني قالوا لي قول وقول بالسيف. لقيته مضروبة. مضروب، هذا مضروب عينه زرقاء منا. معناها الولاد الكل مضروبين، الولاد الكل كي بالعيد كي كاس اسمه بريك الكل كل كل كلهم مضروبين. والبارح بايتين لهنا وقالوا لاهلهم هما ليهم راهو ماهوش بايتين هوني، هما بايتين هنا، والمفروض الليلة يباتوا في الشيار. مرسي مرسي ام مرسي تكلم تكلم هذه ام واحد من الموقوفين اسمه مرسي، مرسي الصافي. اي في جمهورية والحاكم الكل كل قالوا لك ما فماش خروج. سيبوهم الا ما اي لا نشوف الرسل الكبار ولا يتنحى الاعتصام. هذا السيد وكيل الجمهورية قال اي قال الشعب التونسي كل الشعب التونسي كل نمشيو الشعب التونسي والحاكم زاده ولا يقول لنا برا ابعدوا ويضرب فينا ويقولوا ماهوش خارجين وما مش هنا، ولا نحب ولدي وخرجينا في الاعلام في الجريدة شروق وقالوا معناتها وجايبين معناتها دبابس وجوما فارغين، قالوا هما اللي عاملينهم. عملوهم هما كي الشرطة ديما عمايل. وقولوا بالسيف بالسيف ونغرشوكم. شي يعملوا لهم؟ يسيسوهم بالسياسة، ما جاوش بالسياسة يضربوهم، قولهم قولوا بالسيف. انا ولدي راجل 19 سنة بوه يبكي اليوم قدام المحكمة، يبكي للصباح وتقولوا لي 5 16. انا نحب ولدي. صورك المراجل اخته مش تموت على خاطره، مش تموت اخته نهار كامل امبارح ليلة كاملة وراونا العواد. نحب ولدي انا كاو. باذن الله نهار الثلاث يخرج باذن الله. قال لك نهار الثلاث مش يطلعوا له محامي، هذيك عملت ولدي محامي وعملت certificat طبي ودخلت له شرعي ومش نشكي بكل جمهورية والعوان اللي ضربت لي ولدي ونقول لهم انا كيفاش تحرروا لي ولدي بالسيف بالسيف اعمل مع بعضنا. بالسيف. شادين شادين في سراح. شادين شادين في سراح.